برعاية كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله، الذي أناب صاحب السمو الملكي الأمير خالد الفيصل مستشار خادم الحرمين الشريفين أمير منطقة مكة المكرمة لرعاية الحفل الختامي لمسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم، وتزامن ختامها هذا العام مع احتفائنا بذكرى توحيد المملكة العربية السعودية على الكتاب والسنة. كتاب الله الخالد جعله الله هداية للناس، وهو من أعظم أسباب السعادة والفلاح والخيرية، وقد وفق الله ولاة أمر هذه البلاد المباركة للاهتمام بكتابه العزيز والاعتناء به، فأولوه جل اهتمامهم وعنايتهم. اليوم نقطف ثمرة هذه المسابقة ونكرم الفائزين في فروعها، رفعهم الله بالقرآن ونفع بهم الإسلام والمسلمين.